بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد بلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبروت الربي تيجون إنيو مؤمن توت تيجون إيراسته دبرتيسته نموان فيخو إن العبد المؤمن قبرت مؤمنات يجون قبرتي مؤمنات يجون الله هو الذي عرف الغاية من خلقه. مالي في كأممي والربيع مالي فين أممي الدنيا تنر مالي في ربنا في دي أنا مالي فين أممي والربيع خسني إيه الدنيا تنرت ونين أممي في مالي إيه بلا شت أممني والرجي إيه ربي توكت بخير كتمرة سني والرجرتي كما نددي سني متين في هذه الحياة الدنيا جرو الدنيا تنغيستي أنا ربي بلا شت أممني وانين أممي فين قبا والربيع خسني أنا فتيس والربيع ربنا وأقولهم تناف ربنا كي وما خلقت الجن والإنس أني ربين نما المنا ما خنا وان أمني جني سن أمني إنسي سن أمني وما خلقت الجن جني هن أمني جا ربين المنا ما تسن أمني مالف ملي أكنا جبرني ملي ربين إبادة فميتو ربين نما خنا هندا إبادة فومي أكيس جبرنيف مالف رزقي ساني را وما أريد منهم من رزقي ساني رام برباد ربي نما عند ساني رزقا نياچي سورا جي ساني رام برباد ربي تسان نياچيسا أكما ربي جبران إساني رافد جيچ ربين تناف غبرتي مؤمنا يرو هنداه إبادة ربي إسان بران ربط أقارا كتانيس وقابل لوغي سجرانيس يرو آرانيس يرو غمدانيس غمچوغا قبانيس وغا غدا قبانيس وني بيتو نما مؤمنا دبرتي اسلاما تكجچون وغا بيت حجابا في سين الدنباتو وني بيخو قبط مالف وان الدنيا رتي وممتي بيت ديرتني سكسي اجج ربي غورا إسان يمارسون عبادة إساني قرآن قروا غرتا إساني ربي دياتو غرتا إساني خيري دلغو غرتا في السراء يرو غمچو قبن وغا مالني جيرو وغا فيا جيرتو وغا جولن جيرتو وغا با منا غاري قبن وغا هدا منا غاري قبن يرو غمچو قبنيس غر مزيدا ديمن يرو غمچو قبنيس والضراء يرو چنقيتيس مسكينما اتي يرو مسكينما نساني جيرتو يرو غرتي علمان قمنه يرو بولتين قمنه ركو جچو مال يرو ركوبستان إيه نمنو كمبر وقارو كبستي ركو خزسينا إسان دو كبستاني سيبادان ديسن إيه مسكينو ما نتبوتو سيبادان ديسن إلمان دباني سيبادان ديسن نمني إسان الربسو سيبادان ديسن أنينا الربستاني نديسو دداني إنجان يو نمني الدنيا قوتون اتباتي الربستالي أمنتي جيجيران جتش ساني تهمتون انباتو جتش ساني راهمتون انبو جري ركو خزتيس ربي قبران خان الردلقاء الرارياني صلاة نما صلاة بردلقاء الرجل تقربا سنيتي نما برافا فدتن أكسمان صلاة علمو الرادو صلاة التمففن الدنديسن جارسان جالدون نيخي جتي صلاة ديفت جارتين جالدون نجلا دي مجي صلاة ديسو أبدن إسانا كان مؤمن ونبيتون جارسي كن نقو بيه وقا tokko bara manne jira ugaani fi gartee rakkatee namni kun itti roorrisee kuun isaasiin rakkoon karaa hundaan cinqiin itti dhuftee nis dhukkubsatee matuma kana faatu oowwa mataa kana na dhukkuba asiin na dhukkuba jaa quraan maqara udiisa warra sanii miti kun ilaal yoo mataan dhukkubees rabbi haa fayyisu na dorra dhukkubsatu hundaa yoo ilmoo qabaatees yoo dhabees yoo bultii dhabees yoo bultiin itti hammaattees isaan rabbi irraa numan dheeysan addunyaa jecha رب الران ديسن ونسي أم قمتيسو يرو فالمشيت مرقانا قبانيس لصلاة قرآن قرآن ذكري قرآن يا ما شاء الله يرو قرتي مرقانا قبنيس إفي فنا قبانيس إساني في خير الدندبت سبحان الله وركنا قاربو وركنا رايتي ما إفلال ما إفقافدو يرو آرتي هنكم تكي بادا قوت أما بام منا سنفان يمين وقاس كينك وقا قراسي قوبي يوخانو ما يخمتا بلتي را هماتي يي
bultiin taatu toluu diddee takkaatu gaaf tokko jaarsi jaalattu hiikee baatii takka guutuu salaata dhaabde. Baatii takka guutuu salaata qat rabbiin maa nama koraa hin salaatu. Warra kanaa jira warra rabbiin maa nama koraa jedhu jira itti dhufna suniisi. Warra yeroo gammachuu qabu qofa rabbi gabbaruu miti. Muuminni wanni beeytuun hiikaa oolus